ده بيهزر، ده بيخليها اتحرك عكس الطريق. يا عم هو انا في الطريق العادي كنت عارف اتحرك عشان تخليها تتحرك عكس الطريق. ماشي يلا. برضو ما انا اتحركت بيحركني عكس، انا نسيت. لازم ادوس على عكس الاتجاه عشان اتحرك. رجعوني اتحرك تاني طبيعي، ماشي. دلوقتي بقى سوبر جامب. اه بقيت سوبر جامب. عديناها عديناها، الله اكبر.